اللهم صل على محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أجبر خاطري جبرا، رب اشرح لي صدري وأره قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني، ولا تفجعني في مستقبلي ولا تؤثر أمري، وافتح لي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، رب اشرح لي صدري وأره قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني، ولا تفجعني في مستقبلي ولا تؤثر أمري، وافتح لي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، رب اشرح لي صدري وأره قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني، ولا تفجعني في مستقبلي ولا تؤثر أمري، وافتح لي أبواب المغلق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، رب اشرح لي صدري وأرح قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل زعف يكسرني وكل أمر يبكيني، ولا تفجعني في مستقبلي ولا تؤثر أمري، وافتح لي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، رب اشرح لي صدري وأره قلبي وأزغ من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني، ولا تفجعني في مستقبلي ولا تعسر أمري، وافتح لي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، رب اشرح لي صدري وأرح قلبي وازح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أجبر خاطري جبرا، بشرح لي صدري وأرح قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني، ولا تفجعني في مستقبلي لا تعسر أمري، افتح لي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، رب اشرح لي صدري وأرح قلبي أزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني كل أمر يبكيني،
لا تفجعني في مستقبلي، لا تعسر أمري، وافتح لي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، رب اشرح لي صدري وأرح قلبي، أزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني، كل أمر يبكيني. لا تفجعني في مستقبلي، لا تعسر أمري، تهلي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، رب اشرح لي صدري، أرح قلبي وأزح من قلبي، كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني، وكل أمر يبكيني. لا تفجعني في مستقبلي، لا تعسر أمري، وافتح لي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، بشرح لي صدري وأرح قلبي، أزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني، كل أمر يبكيني. لا تفجعني في مستقبلي، لا تعسر أمري، افتح لي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، بشرح لي صدري، أرخ قلبي وأزخ من قلبي، وأزخ من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني، وكل أمر يبكيني، وكل أمر يبكيني. ولا تفجعني في مستقبلي، ولا تعسر أمري، أهلي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، بشرح لي صدري وأرح قلبي، أزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني، وكل أمر يبكيني. لا تفجعني في مستقبلي، لا تعسر أمري، أهلي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، بشرح لي صدري، أرح قلبي، أزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني، كل أمر يبكيني، وكل أمر يبكيني. ولا تفجعني في مستقبلي، لا تعسر أمري، أهلي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، بشرح لي صدري، أرخ قلبي وأزخ من قلبي، كل خوف يسكنني، كل ضعف يكسرني، كل أمر يبكيني. لا تفجعني في مستقبلي، ولا تعسر أمري، لي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا،
اشرح لي صدري وأرح قلبي وأزغ من قلبي كل خوف يسكنني كل ضعف يكسرني كل أمر يبكيني ولا تفجعني في مستقبلي لا تعسر أمري لي أبواب المغلقة رحمتك يا أرحم الراحمين رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أجبر خاطري جبرا رب اشرح لي صدري وأرح قلبي وأزغ من قلبي كل خوف يسكنني كل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني لا تفجعني في مستقبلي لا تعسر أمري لي أبواب المغلقة برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أجبر خاطري جبرا بشرح لي صدري أرخ قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني كل أمر يبكيني لا تفجعني في مستقبلي لا تعسر أمري أهلي أبواب المغلقة اللهم أجبر خاطري جبرا بشرح لي صدري بشرح لي صدري أره قلبي أره قلبي أزح من قلبي كل خوف يسكنني كل ضعف يكسرني كل أمر يبكيني ولا تفجعني في مستقبلي لا تعسر أمري سهلي أبواب المغلقة رحمتك يا أرحم الراحمين رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أجبر خاطري جبرا بشرح لي صدري وأرح قلبي وزخ من قلبي كل خوف يسكنني كل ضعف يكسرني كل أمر يبكيني ولا تفجعني في مستقبلي لا تعسر أمري سهلي أبواب المغلق برحمتك يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين أرحم الراحمين اللهم أجبر خاطري جبرا بشرح لي صدري وأرح قلبي وزخ من قلبي كل خوف يسكنني كل ضعف يكسرني كل أمر يبكيني لا تفجعني في مستقبلي لا تعسر أمري سهلي أبواب المغلقة رحمتك يا أرحم الراحمين رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أدبر خاطري جبرا رب اشرح لي صدري وأره قلبي وأزغ من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني كل أمر يبكيني لا تفجعني في مستقبلي ولا تؤسر أمري لي أبواب المغلقة رحمتك يا أرحم الراحمين رحمتك يا أرحم الراحمين رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر خاطري جبرا رب اشرح لي صدري أره قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني كل أمر يبكيني لا تفجعني في مستقبلي
لا تعسر أمري، سهلي أبواب المغلق برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجبر خاطري جبرا، بشرح لي صدري وأرح قلبي وأزه من قلبي. كل خوف يسكنني وكل زعف يكسرني، كل أمر يبكيني، كل أمر يبكيني، ولا تفجعني في مستقبلي، لا تفجعني في مستقبلي، لا تفجعني في مستقبلي، لا تعسر أمري، سهلي أبواب المغلقة، رحمتك يا أرحم الراحمين، رحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.